العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيم الحاسب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحسي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو مالك الملك ذو الجلال والإكرام दोनों बाजू उठा कर कह दे सुभान अल्लाह और बाजू नीचे नहीं करने ऐसे उठाकर अल्लाह को पुकारना है तेरी शान कैसे करो तेरी शान कैसे करो बयान अल्लाह जल्ला जलाल